اللي جا ولدي خصني نمشي للطبيب، خاصك urgence، خاصك تمشي تفتحي مصران منفوخ ليا بزاف. انا نمشي نغلطوا لك فيه المشكل. دابا انا عام دابا تقريبا كنضرني هنا لتحت، مشيت دوزت على الطبيبة محمديه، قالت لي عندك المصران ملوي دابا تمشي للفتيح. من مشيت للفتيح الميريزكو كيقولوا لي تفتيح تسني عليه الخنيشه، انا ما عارفاش الخنيشه شنو هي، باش دخلوني للعملية. داروا لي العملية، خرجوا لي المصران هنايا الخروج، خرجوا لي هاد البلاصة داروا لي الخنيشه. كنقول للطبيب كيجيو عندي كنقول لهم صافي، كيقول لي باقا لك عملية اخرى، ما بغيناش نديرو لك جوج خطره. انا ما قالوش ليا بلي عندك المرض السرطان، عندي حبوبه في المصران. قطعوا لي المصران وحولوا لي، ما حيدوا لي لا مرض لا والو، حيدوا لي مرض لا والو. بقيت تما في السبيطار كيقولوا ديري الراديوات، ديري السكانيرات، خاسرين واخرين كنديرهم بالفلوس. قال لي ديري ال tuyau باش نعرفوا المرض ديالك فين واصل، باش يعرفوا المرض فين كاين. ال tuyau قال لي وقف خرجي ديري على برا، انا ما عنديش 70,000 باش نخرج نديرو على برا. بقيت خرجت دارتو ليا واحد السيدة، دارتو ليا قال لي بلي ما عندك المرض، اكد 100% عندك المرض الحبوبه في المصران. هي اللي قالت لي مشيت 40 الرامد ما عنديش، صاوبتو مع صاوبتو صافي ما بقاش الرامد وقف حيدوه. ملي رجعت لميريزكو قالت لي حط الطبيبة جيبي الاوراق الوثائق تجمعو، تجيبي ديري السكانير عيداتك كلها، وديري هذا سميتو سكانير، وديري شهادة طبية، وجيبي داك ديال التحاليل اللي درتي، وجمعي هاد الوثائق الشهادة الطبية، وجمعي كلشي نفتحو لك ال dossier في 40. ملي ديت ليهم كلشي هادشي قالت لي حط الطبيبة ما عندنا ما نديرو لك، ما كانش الرامد، ما عندنا ما نديرو لك. جيت بحالاتي بقيت كنعاني مريضه وكلشي. دابا الان عام و3 شهور وما داروا معايا حتى شي حاجة. تاني المصران دابا تمرض. ها مشيت عند واحد الطبيب دار لي السيد السكانير على ذاتي كلها، طلبوا لي في 40. قال لي علاش داروا لك بحالك؟ قال لي في clinique، قال لي كانوا يقطعوا لك من المصران البلاصة اللي فيها الحبوبه، راه كرطوا لك. قال لي علاش يخرجوا لك المصران؟ قال لي علاش يديروا لك بحالك؟ قال لي ماشي اطباء هادو. هي هذيك قال لي بغات ديري العملية بنتي مرحبا بك، من 2 حتى 2:30 ديرها. قال لي وتحيد لك الخنشه ورجع المصران لبلاصتو وتعالجي وتبداي ديري ال chimio. قال لي المرض انتشر لك الريه والكبده انتشر، ما استطعتيش، ما عنديش باش ندير. وميريزكو قال لي خلصي 1,016,000 باش نعسك شهر و3 ايام، ما عنديش من نجيبو. بغيتي ترجعي عندهم وقالوا لك تخلصي؟ قال لي تتخلصي. ملي رجعت عندهم قال لي تتخلصي. قالت لي الطبيبة كتبت لي رسالة من 40، قالت لي سيري عطيها لهم باش يعطوك ال dossier. قال لي تتخلصي، سيري خلصي الفلوس باش نعطوك ال dossier. ما عنديش باش نخلصو، جيت بحالاتي. قالوا لي ما عندنا ما نديرو لك. حافظه النمرة ديالك؟ ها هي ما عندي.